السلام عليكم l'équipe، j'espère que vous allez bien. اليوم راح ندير واحد الكاطو بنات، شفتو في les réseaux sociaux، ما نكتبش عليكم، وعجبني. Bon، هنايا البنات باش نسحقوا خمسة بيضات، 5. Bon، séparé le jaune على ال blanc. درك نبدا نحط ال blanc d'abord، سمحوا لي نبدا d'abord. المهم البنات نبدا نخلط. المهم حتى نطلعوها كيما هكا، après تبقاو تزيدو tout doucement في le jaune d'œuf هدايا، ما ديروش ضربه واحدة البنات، بشوية عليكم. شوفوا شوفوا كيف طلع كلشي مع بعض البنات. درك نجيب كاس ناقص منه un doigt هكا، فهمتوا، تاع سكر، sucre glacé، voilà. Bon، نبدا نحط. لكن كان خشين سكر خشين البنات، بداو حطوا بشوية سميه، ما ديروش كيما هكا. Voilà، شوفوا كيف ولا، كيف طلع البنات. درك حطيت كيله لهنايا تاع سكر، normalement نحط زوز كيلات هنايا تاع مايزينا تاع نشا. Donc انا نشوف نشا ما عنديش، يعني زوز كيلات لهنايا، donc نقدر ندير واحدة تاع نشا وندير واحدة تاع فرينه، فهمتوا. سمحولي البنات معليش شكون يفيلميلي. Voilà، حطيت الاول مايزينا، نجي هكا ونحرك la pastille برك، فهمت، بشوية عليا. Bon، درك نحط كاس تاع الفرينة، تبقاو تحركوا فيها هيك la pastille بشوية برك حتى تنحيو هذوك الكعابش هذوكا. Voilà البنات تخلطوا، درك نحط كلشي في بلاطو. حطيت ال four يسخن 180، ça suffit. Après ça dépend كل وحده ال four تاعها، وحده 20 minutes، وحده demi-heure، فهمتوا. تجي جارية، فهمتوا. كاينين واحد يقول لي نديرو فيه zeste تاع citron ولا حاجة، تقدروا ديروها بروس كنت. المهم انا الكاطو شفتو مداير كيما هك، تحبوا ديروا فيه citron، citron مليح، ال goût تاعو مليح. المهم نعطيكم شوفوا كيفاه البنات، مازال voilà البنات كيفاه جا. شوفوا البنات هذا يبقى اختياره، انا راح نحط فوق منه شوية تاع sucre glacé، تحبوا تحطوش ما تحطوش. ها ال moule تاعي لي comme ça البنات مش مدورة، حطوا فيه ال moule مدورة تشوفوا كيفاه يجي. ها شهية طيبة.